ثم لماذا لم ينتهي موقف السوري؟ الأوامر وصلت من صدام حسين شخصيا لبدء غزو الكويت. الجيش العراقي بدأ زحفه فجر 2 أغسطس عام 1990. كان كل شيء يشي بحرب أشبه بالنزهة، فالعراقيون أعدوا العدة على مدى شهور لاحتلال كل الكويت وضمها، بينما كان الكويتيون مطمئنين للتأكيدات الأمريكية بأن صدام لن يفعلها. ساعات وكانت جحافل الجيش العراقي تقطع الحدود الكويتية وتقترب رويدا من احتلال العاصمة الكويت من دون أدنى مقاومة، إذ لم تصدر أوامر مركزية للقوات المسلحة الكويتية بالتحرك، كما أن أي جندي كويتي لم يكن في حالة تأهب. في وقت كان العديد من الموظفين في إجازة، حيث صادف 2 أغسطس من عام 1990 رأس السنة الهجرية، كما أنه كان يوما من أكثر أيام السنة حرارة. في ظل هذه الظروف وصلت القوات العراقية الحدود المتاخمة لمدينة الجهراء من دون إطلاق أي رصاصة نحوها، ما جعل جيش صدام مطمئنا لغزو أسهل حتى من تدريب عسكري اعتيادي. لكن قرارا اتخذه الضابط سالم مسعود السرور قائد اللواء 35 المدرع كان كفيلا بتغيير بعض الموازين إلى حين استيعاب الكويت وحلفائها الصدمة. فمسعود الذي وقف وسط جنوده يحثهم على القتال وضع خطة طوارئ عسكرية مكنت قواته قليلة العتاد والعدد الصمود لآخر رصاصة، وتكبيد العراقيين خسائر بدأت بقلب توقعات صدام حول غزو الكويت. بدء الزحف في تمام الساعة 2 فجرا من 2 أغسطس عام 1990 القوات العراقية بدأت اجتياحها الكويت باجتياح خط الحدود الشمالية، بينما تأخر الجيش الكويتي في إعلان حالة الاستنفار، لأن الكويت لم ترى سببا يستدعي التصعيد العسكري جراء التطمينات الأمريكية. لكن اللواء المدرع 35 الذي كان متمركزا غرب الكويت في حالة سلم رفع الاستعدادات إلى الحالة القصوى مع وصول أنباء بدء الزحف العراقي. وبعد فترة قصيرة وصلت الأوامر للواء 35 بالتجهز لصد قوة عسكرية عراقية تمكنت من دخول مدينة الجهراء وتمركزت في مدرسة المقداد، إلا أن قائد اللواء سالم سرور اضطر إلى مخالفة الأوامر بعد أن تبين له أن التعبئة لم تكتمل ولا يمكن الصمود حال انتظار القوات العراقية لحصارها، فاتخذ قراره بتحرك القطاعات التي اكتملت تعبئتها لتطويق القوة العراقية في مدرسة المقداد. فسار السرور على رأس قيادة اللواء 35 بصحبة فصيلة صواريخ تاو مضادة للدروع في تمام الساعة 4:30، ولم يتجاوز عدد الجنود الكويتيين حينها 850 فردا موزعين على كتيبتي دبابات تشيفتين وكتيبة مشاة آلية وكتيبة مدفعية، إضافة إلى سرية صواريخ تاو مضادة للدروع وسرية هندسة ميدان. بينما تشكلت القوات العراقية التي وصلت الجهراء من فرقة حمورابي المدرعة القادمة من محور العبد للجهراء، وتتشكل من 3 ألوية هم لواءين مدرعين ولواء آلي، إضافة إلى 3 كتائب مدفعية وباقي وحدات الإسناد. وكان التسليح الأساسي لفرق الحرس الجمهوري دبابات T-72 وعربات BMB-1، فيما تجاوز عدد القوات العراقية بالجهراء إلى آلاف. وخلال الاشتباك مع اللواء 35 المدرع الكويتي عززت القوات العراقية بلواء مشاة آلي من فرقة المدينة التي اخترقت الحدود الغربية. معركة الجسور. بعد اكتمال وصول أرتال القوات العراقية على الخط السريع رقم 80 لم تواجه القوات العراقية خلال سيرها أي مقاومة عسكرية حتى وصول اللواء المدرع الكويتي 35 إلى مشارف مدينة الجهراء، لتندلع على الفور معركة الجسور التي اكتسبت اسمها
من تقاطع جسور طريق الجهراء السالمي والدائري السادس مع الطريق السريع 70 غرب مدينة الجهراء الكويتية غرب الكويت، حيث اتخذ اللواء الكويتي مواقعه في الجهة الجنوبية من مقبرة الجهراء قبل أن تصدر الأوامر من قيادة اللواء بفتح نيران الدبابات على الأرتال العراقية المتقدمة التي كانت تسير على الطريق المكون من 4 خانات ب4 أرتال متراصة. حينها كانت الصدمة للقوات العراقية التي كانت تستبعد أي مقاومة، إذ مع بدء الرشقات النارية بدأت تنفجر مدرعات BMP-1 العراقية، ما تسبب في اندلاع الفوضى في سير الرتل العراقي الذي عجز عن الالتفاف جراء الحواجز الخرسانية على جانبي الطريق، كما كان الانسحاب للخلف متعذرا بسبب طول الرتل البالغ أكثر من 10 كيلومترات، لتدخل المدرعات العراقية بحالة من التخبط والتصادم فيما بينها وهي تحاول تحديد مصادر النيران وتجنبها. وبينما تشير مصادر عسكرية عراقية إلى أن الأرتال العراقية كانت تريد تجنب الاشتباك مع القوات الكويتية، تؤكد المصادر الكويتية إلى أن أطقم الدبابات والمدرعات العراقية هربوا بعيدا عن الطريق تاركين دباباتهم ومدرعاتهم محترقة لتغلق الطريق على باقي الرتل الذي توقف دون حركة. حينها حدد قائد اللواء الكويتي مكان شلل الرتل العراقي تماما، وأمر قواته بالتقدم على مسافة 800 متر من الرتل والإجهاز على مقدمته، في وقت شنت طائرات سلاح الجو الكويتي غارات على نقطة الاختناق في المطلع لتسبب الفوضى في صفوف القوات العراقية. ولكن ما هي إلا ساعات حتى بدأت التعزيزات العراقية تتوافد لتطويق قطاعات اللواء 35 المدرع الكويتي من عدة جهات. ومع حلول ظهر يوم المعركة تقدمت فرقة المدينة العراقية من خلف قوات اللواء 35 واشتبكت مع الجنود الكويتيين، فكانت أوامر سرور قائد اللواء الكويتي بالصمود حتى آخر رصاصة. وبالفعل انتظر الجنود الكويتيون حتى لم يتبقى معهم أي ذخيرة ليتخذ آمر اللواء قرار الانسحاب نحو الأراضي السعودية، بعد أن تكبدت القوات العراقية خسائر قدرت بأكثر من 50 دبابة ومدرعة، إضافة إلى مئات القتلى والجرحى، بينما سقط عشرات القتلى الكويتيين مع تدمير عدد قليل من آلياتهم ودباباتهم، ما شكل صدمة للجيش العراقي وصدام حسين الذي طمأن قادة قواته إلى أن الغزو ليس أكثر من نزهة بموافقة أمريكية لضم الكويت إلى العراق، قبل أن يدفع العراق ثمنا غاليا بنهاية الحرب مع تشكيل أمريكا تحالفا أخرج العراق من الكويت وفرض حصارا عليها، وصولا لحرب أخرى أسقطت نظام صدام حسين نهائيا وأدخلت العراق تحت احتلالات بدأت بأمريكا ولم تنتهي بإيران اليوم.